ولنكونن من المبتلين ولا من الذين من ولا تكونن ولا من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كَلِمَةُ ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قَوْلِيَتُنَا منت من والا قوم يونس لما امنوا كشفنا عن عذاب في الحياه الدنيا متعنا الى ولو شاء ربك لامن من فرد كلهم جميعا فانت تقول الناس القرآن <applause> تمر على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني <applause> الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي